لن تذهبي إلى أي مكان، أي مكان. لا يمكن فريد. أعرف أنك تعشقني، ولكنك تحب ديار وعليك إكمال وعدك بالزواج منها. هل يفي فريد بوعده؟ من سيتعاون مع سنان في النهاية؟ مستعدين لتكتشفوا أسرار أكبر علاقة معقدة؟ في الفيديو ده هتكلم عن الصراع الكبير بين فريد، سيران وديار. قبل ما نبدأ التحليل العميق اللي هيفجر كل الأسرار، تأكدوا إنكم عاملين لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان توصلكم كل التحديثات الجديدة عن المسلسل. خليكم معانا لآخر الفيديو عشان هتكتشفوا أقوى التسريبات اللي هتغير كل شيء في الحلقات الجاية. يلا نبدأ. الحلقة اللي فاتت كانت مليانة صراعات كبيرة. فريد كان في مواجهة حقيقية مع مشاعره تجاه سيران وديار. كان مش قادر يقرر مين فيهم يستحق قلبه بجد. ده مش سهل عليه، لأنه بعد كل الدعم اللي لقاها من ديار في الأوقات الصعبة بقى يحس إن قلبه بيترجح بين الاتنين. وديار مش قادرة تكسب قلبه بالكامل، واللي زاد الطين بلة هو الخوف اللي بدأ يسيطر عليه من فكرة إن سيران تتركه تاني. لكن في الحلقة الجاية هنشوف تصاعد كبير في الأحداث. في مشهد قوي ومواجهة جديدة بينه وبين ديار. هتكون مواجهة عنيفة بين مشاعر فريد، وسيتعرض لضغط نفسي رهيب لأنه لازم يقرر بين سيران وديار. ديار بتحب فريد بعمق، لكن الحب ده مخلوط بخوف شديد من إنها تفقده، خصوصاً مع وجود سيران في حياته. بتحس إنها المسؤولة عن دعمه وإنه لقى فيها السند وقت ضعفه، وده بيخلق عندها إحساس كبير بالمسؤولية تجاهه. رغم إنها عارفة إن حب فريد لسيران لسه موجود، لكن ديار بتحاول بكل قوتها تثبت له إنها الأمان اللي محتاجه. بتحارب خوفها كل يوم، وبتحس إنها لازم تعمل المستحيل عشان تحافظ عليه، حتى لو ده معناه إنها تضحي أو تتعاون مع أشخاص ممكن ما يكونوا في صالحها. بالنسبة للأحداث المحتملة اللي ممكن تحصل بناء على التطورات السابقة، من وجهة نظري الحلقات الجاية هتكون مليانة بمفاجآت وصراعات عاطفية هتغير كل شيء. المرة الأولى مواجهة قوية بين فريد وديار. بما إن فريد بيواجه صراع داخلي بين حبه لسيران وديار، من الممكن إنه في الحلقة القادمة هيكون قدام لحظة حاسمة. هيقرر إزاي يوازن بين مشاعره. هل هيختار سيران، الحب القديم رغم كل الألم اللي حصل بينهما، أم هيقرر إنه يعطي فرصة لديار اللي دعمت حالته النفسية بعد كل ما مر به؟ 2. تحول في علاقة سيران وفريد. في وسط كل هذا الضغط ممكن نشوف لحظة حاسمة بين فريد وسيران. ربما يكشف فريد عن مشاعره بشكل جريء وواضح لسيران، وفي اللحظة دي هتكون سيران أمام خيار صعب. هل هترجع لفريد وتبني علاقة جديدة معه، أم تفضل الابتعاد تماماً؟ هنا ممكن نرى مفاجأة أو تطور غير متوقع في العلاقة بينهما. 3. خطة سنان الماكرة. سنان ممكن يبدأ في تنفيذ خطته مع ديار بشكل أكثر صرامة. إذا بدأوا يتعاونوا لإبعاد فريد عن سيران، ده هيخلق توترات إضافية بين الشخصيات، وممكن نرى محاولات لابتزاز أو إيقاع فريد في فخ، مما يضغط عليه نفسياً ويزيد من تعقيد الموقف. 4. مفاجأة عن عابدين. بما إنه في حالة من الانتقام الشديد تجاه عائلة كورهان، ممكن نكتشف تفاصيل جديدة عن دوافعه، أو حتى ظهور شخصية أخرى تساعده في الانتقام. إذا استمر عابدين في محاولات الانتقام، يمكن نشوف تحولات في علاقاته مع باقي الشخصيات، وقد يكون له تأثير مباشر على الأحداث القادمة. 5. مفاجأة بخصوص هاليس آغا. بالنظر لغموض شخصيته، ممكن نكتشف تفاصيل جديدة عن ماضيه، واللي هتكون مفاجأة كبيرة لكل الشخصيات. دوره في اللعبة ممكن يتغير ويظهر كعامل مؤثر في قرارات فريد وسيران وديار. وإلياس هيكون له دور في كل اللي بيحصل. هل هيقدر يحمي ديار من الألم اللي بتحس بيه، ولا هيتدخل في الصراع بين الحب والواجب؟ إلياس الجد الحكيم مش ممكن يسكت عن اللي بيحصل. هو شايف إن ديار تستحق أفضل من كده، وهيبذل كل جهوده لحماية حفيدته. هل هيكون عنده القدرة على مواجهة فريد، ولا هيبقى في صراع أكبر في العائلة؟ خطة سنان في الحلقات القادمة هتكون مليانة مفاجآت ومليانة تشويق للجمهور. سنان هيوجه كل تركيزه على فريد وسيران في محاولة للانتقام من العلاقة اللي بينهما، وده هيتسبب في تصعيد الأمور بشكل كبير. أهم حاجة في خطته هي توجيه ضربات قوية لفرقة فريد وسيران، وهيدخل في صراع مش بس مع فريد، ولكن كمان مع ديار اللي هتكون جزء من خطته في تدمير علاقة فريد وسيران. في البداية سنان هيبدأ بالتحقيق في القصر عشان يعرف كل التفاصيل عن العلاقة بين فريد وسيران.
هيتعاون مع خدمة في القصر عشان يحصل على معلومات دقيقة، ومن هنا هتبدأ الخطة تتطور بشكل مش طبيعي. المهم في الخطة دي هو إنه هيحاول زرع الفتنة بين فريد وديار بحيث يسبب التوتر بينهم ويساعد في إبعاد سيران عن فريد. وسنان مش هيراعي أي شيء في طريقه. لو فشل في خطته هيدفع الثمن غالي، سواء من الشرطة أو خالص آغا. ده هيدفعه لمرحلة جديدة من التورط في الصراع. خطة سنان هي مش بس انتقام، ولكن هي محاولة يائسة لتدمير أي فرصة لفريد وسيران بإنهم يبنوا حياة مع بعض. وخلال الحلقات القادمة هنشوف التوتر يتصاعد بين الشخصيات، وهتزيد التحديات لدرجة إن النهاية هتكون مش بس بين سنان وفريد، لكن كمان مع كل الشخصيات اللي هتتأثر بسبب صراعاتهم. في النهاية ممكن نشوف تطورات غير متوقعة تعكس تأثير هذه الأحداث على فريد وسيران، ومع تصاعد المؤامرات سنان هيواجه العواقب التي لن يكون قادر على الهروب منها. لكن مش ده كل شيء، خليني أقول لكم عن التسريبات. فريد وسيران. فريد هيحاول يقنع سيران إنه يديها فرصة تانية، وده هيكون بموقف حساس جدا قدام ديار، واللي هتبدأ تكتشف إنه فريد مش قادر يستغني عن سيران مهما حاول. تسريب عن ديار. بعد المشهد المؤلم لفريد وسيران مع بعض، ديار هتبدأ تقرر إنها تنتقم وهتنفذ خطة مع سنان لتمزيق العلاقة بين فريد وسيران بشكل قاسي. عابدين. انتقامه مش هيتوقف، وفي الحلقة الجاية هيظهر شكل جديد لتهديده لعائلة كورهان وبالذات هاليس آغا. لكن مش ده كل شيء. في قلب الأحداث دي عابدين هيسعى للانتقام من عائلة كورهان، وده هيدخل في صراع أكبر مع الجميع، واللي هيشعل النار في الأحداث القادمة. الحلقة قادمة هتكون فيها تطورات هتفجر كل حاجة، وأكيد هتكون في لحظات رومانسية بين فريد وسيران. لكن هل هيقدروا يهربوا مع بعض؟ هل هتنجح خطة ديار وسنان في إبعاد فريد عن سيران؟ وكل ده هيخلي الأمور توصل لمفاجآت غير متوقعة. أعتقد بعد كل اللي قلناه دلوقتي انتوا عارفين إن كل شيء ممكن يحصل في الحلقة الجاية، بس ما تنسوش تتابعوني علشان يوصلكم الفيديو القادم عن كل التسريبات الجديدة، وشاركوني في التعليقات آرائكم، ونشوفكم في الفيديو القادم. سلام.